كنت تقول لهم مولاي عاشور والوزير تاعنا، على بالكم نسويسيديكم الحمانوس، فهمتوا ولا؟ فيتش. انا معكم رانا نلعبوا لهنا والله يا اخي، حالة يا اخي. اسمع، انا نقول لكم بابا، شفت باجي يعرف لها. مولاي باجي، شفت فليشه؟ فليشه. ايه، على بالي بلي فليشه، بصح واش يدير فيها القتل؟ هلا لقمان وليد الحاجة بعد نوري له بعد. صحة لقمان، صحة. ما تجيش هذا مولاي، هذا خاطر انا عندي الكراجم راهو سرحهم لي. حمانوس مولاي هكذا مليحة. عبالك الباجي من ذاك راسي تحبسه هكذا لو كان راك déjà مت. يا اللي نهضر معاك ميت، واش قبلك رانا نلعبوا هنا ولا كيفاه؟ déjà شطولو يولي joueur معنا ويلعب contre الفراعنة، ولا ماركا يدي prime شابه. ونزيدوا له العود يبيضه. يا سلطان مملكة عاشور. مولاي. واش راك دير هنا؟ راني هنا. على بالي راك هنا، بصح واش راك دير هنا؟ ربي نقص عمري ويزيد في عمرك يا مولاي. شكون هو الملك؟ عاشور العاشر، اي بين انت. هيا بدات تمشي. باجي باجي بالعقل، شكون هما؟ هما روح لو الجنرال تاعك تجري. مولاي صحة عيدك. عيدك مبارك باجي. بصحة وتامة. الملك روني. واش حوس عندنا؟ راني حوس عندنا. رايح ندير لكم les sandwichs complet poulet و les cheese burger. واش راك دير هنا؟ راني هنا. واش راك؟ راني تاني حابك اكثر. مولاي فهمت عليا اليوم. ايه باجي، قول لي ما شفتش نوري اليوم؟ كون غير لقيتو نسالو 2 دنانير. واش ديك الفليشه اللي في يدك؟ فليشه ورجو وين لقيتها؟ لقيتها. وين لقيتها؟ لقيتها مرشوكة في الكروال تحتاني في الحيط. مولاي 2 دنانير تاوعي. شوف الفليشه. فليشه. ايه، على بالي بلي فليشه، بصح واش يدير فيها القتل؟ هلا لقمان وليد الحاجة بعد نوري له بعد. صحة لقمان، صحة. ما تجيش هذا مولاي، هذا خاطر انا عندي الكراجم راهو سرحهم لي. حمانوس مولاي هكذا مليحة. عبالك الباجي من ذاك راسي تحبسه هكذا لو كان راك déjà مت. يا اللي نهضر معاك ميت، واش قبلك رانا نلعبوا هنا ولا كيفاه؟ déjà شطولو يولي joueur معنا ويلعب contre الفراعنة. باجي باجي بالعقل، شكون هما؟ هما روح لو الجنرال تاعك تجري. مولاي صحة عيدك. عيدك مبارك باجي. بصحة وتامة. الملك روني. واش حوس عندنا؟ راني حوس عندنا. رايح ندير لكم les sandwichs complet، ولا ماركا يدي prime شابه. ونزيدوا له العود يبيضه. يا سلطان مملكة عاشور. مولاي واش راك دير هنا؟ راني هنا. على بالي راك هنا، بصح واش راك دير هنا؟ ربي نقص عمري ويزيد في عمرك يا مولاي. شكون هو الملك؟ عاشور العاشر، اي بين انت. هيا بدات تمشي. poulet و les cheese burger. واش راك دير هنا؟ راني هنا. واش راك؟ راني لو كان. تبطلوا لهم يا عاشور والوزير تاعنا انا بالكم السويسي ديالكم الحمانوس، فهمتوا ولا؟ فيتش. انا معكم رانا نلعبوا لهنا ولا؟ يا اخي حالة يا اخي، اسمع انا نقول لكم. بابا شفت باجي يعرف لها. بولاد باجي.